هلا متابعيني، شلونكم؟ ان شاء الله تكونون بخير وتشوفون فيديو اليوم. اليوم الفيديو كلش حماس وكلش فرحاني على فوز المنتخب العراقي، الحمد لله والشكر. طبعا المنتخب دائما مفرحنا بالاهداف اللي يسويها، فاحنا حاليا بالمنصور، من الأعظمية جيت المنصور. لكثرة الازدحام والهوسة اللي صاير برا قررنا ندخل المول المنصور حتى شوية نرتاح ونتعشى، وبعدين سبيل انه شوية نخلص من كم الازدحام اللي صاير خارج المول. فأني هم راح اصور لكم الاجواء بالنهاية، خليكم وياي بنهاية الفيديو. بس اللي أول مرة يشوفني وما مشترك بالقناة أتمنى يشترك بالقناة ويفعل الجرس حتى يوصلكم إشعار بكل شيء جديد نزله. راح أخليكم تشوفون وتستمتعون بالفيديو مال اليوم. يلا يلا يلا. راح اشوفكم احلى طفله بالعائلة. يومو فدوى لقلبك، فدوى لحلقك حبيبي اوراس. وهذا الصغير مالتنا حبيبي حبيبي الله يحفظه.